عام 2023 على الأبواب. عاصمة الموضة الأوروبية تجمع الحطب، والفرنسيون يتعاركون أمام محطات الوقود. أما الألمان فيفكرون في حرق روث الحيوانات، وأوروبا كلها على هذا المنوال تستعد لصقيع الشتاء بجمع الحطب. بل وباتت سرقة الحطب من السرقات المنتشرة في القارة العجوز. فهل بات الحطب كنزاً أوروبياً جديداً؟ وما الذي ينتظر الأوروبيين على أبواب شتاء 2023؟ وكيف أعاد بوتين الأوروبيين للعصور الوسطى؟ لنتابع معا، لكن كالعادة نذكركم بالاشتراك وتفعيل زر الجرس. الحطب كنز أوروبا الجديد. تتحضر القارة العجوز لانقطاع في إمدادات الطاقة بعد تدهور الأوضاع بسبب الحرب الروسية الأوكرانية. وأزمة الطاقة باتت معروفة وعمت القارة بأكملها تقريبا، حيث يتوقع الأوروبيون شتاء قارسا وعتمة مخيفة لم يألفها من قبل. وزاد الطين بلة الضرر الذي أصاب خط أنابيب نورد ستريم شريان الغاز في أوروبا، وأيضا تفجير جسر القرم الذي زاد غضب الدب الروسي الذي يبدو أنه وضع نصب عينيه قطع الإمدادات عن أوروبا كليا بسبب موقفها من الحرب في أوكرانيا. ويبدو أن الأوروبيين استمعوا للأغنية الروسية التي أطلقتها شركة غازبروم الروسية، تستهزئ في كلماتها من عقوبات أوروبا على روسيا نتيجة قطع الغاز الروسي، وتدعو الأوروبيين إلى جمع الحطب والفحم في الشتاء لأنهم سيكونون بدون إمدادات الطاقة الروسية. ولأن الأوروبيين يعتمدون في التدفئة بنسبة 70% على الغاز الطبيعي والكهرباء، لم يكن أمامهم حل إلا الذي طرحته عليهم الأغنية: الحطب، الذي بات سلعة أساسية يبحث عنها الأوروبيون. ثروة جديدة. فعلا بدأت أسعار الحطب في أوروبا بالارتفاع، حيث سجل سعر الطن في فرنسا 600 يورو، وذهبت هنغاريا إلى أبعد من ذلك حيث منعت تصدير قطع الحطب. أما رومانيا فقد غطت أسعار الحطب لمدة 6 أشهر، بينما أطلقت وزارة البيئة في مولدوفا منصة على الإنترنت للبحث عن الحطب وبيعه للسكان استعدادا لشتاء 2023 في ظل أزمة الطاقة التي تمر بها القارة كلها. سنعود إلى الأيام الماضية عندما لم يكن المنزل بأكمله دافئا، يقول بائع أحد متاجر بيع حطب الوقود بباريس. نعم، بات شغل الأوروبيين الشاغل هو فعل أي شيء للشعور بالدفء في الأشهر المقبلة، ويزداد القلق والخوف كلما اقترب الشتاء أكثر، حيث هرع الفرنسيون إلى تخزين الحطب بكميات كبيرة وصلت لدرجة شراء بعض الأشخاص طنين من قطع الحطب. أما الألمان فبدأوا بنفض الغبار عن أفران الفحم والأخشاب، وهم يجمعون على فكرة واحدة، هي أن الحطب هو الذهب الجديد. ظاهرة الحطب الأوروبي المسروق. فجأة بات الحطب كنزا أوروبيا مهما، لتنتشر سرقة الحطب في البلدان الأوروبية بعد أن لوحظ ارتفاع كبير في أسعار بيع هذا الصنف المنقذ، حيث تسرق جذوع الأشجار المقطوعة والمعدة للبيع من على ظهور الشاحنات، كما تنتشر ظاهرة اجتياح المناطق الزراعية لقطع الأشجار، ما جعل أجهزة الأمن الأوروبية تدق ناقوس الخطر. فالمحتالون وصل بهم الأمر لدرجة إنشاء مواقع ويب احتيالية لإجراء صفقات بيع وهمية لكميات كبيرة من الحطب، وطبعا حطب لا وجود له. الموت جوعا أو الموت بردا. ليس ببعيد عن هاجس التدفئة يقف المزارعون قلقون خائفون على محاصيلهم، فلا يستطيع هؤلاء تحمل تكلفة الغلاء، وهناك محاصيل كثيرة بحاجة إلى تكاليف مضاعفة بسبب اضطرارهم للعزل في ظل البرد القارس الذي يطرق الأبواب. بينما يعاني الخبازون من أزمة أيضا، القطاع الذي تعتمد عليه الدول بشكل كبير ويعتمد هو بدوره على الطاقة. وفي ظل ارتفاع الفواتير والأزمة الموجودة وتضاعف تكلفة إنتاج سلعتهم، تعلن أفران كثيرة صغيرة إغلاق أبوابها في ظل عجزها عن تحمل تكلفة الإنتاج، ما ينذر بأزمة جديدة بعيدة عن البرد تتمثل بالقوت اليومي.
الأوروبيون يعودون للعصور الوسطى. ربما لم تنتهي المخاوف والمخاطر من هذه الأزمة، فالحكومات مذعورة من أمر آخر، إذ يبرز قلق الحكومة السويدية مثلا من إقدام الناس على حرق كل ما تطاله أيديهم، محذرة من مخاطر سوء التهوية، وأيضا المخاطر الناجمة عن محاولة حرق الحطب الرطب أو حتى حرق الأخشاب بطريقة غير صحيحة، ما يهدد بارتفاع مستوى التلوث الهاجس الذي لطالما أقلق السويديين المعروفون بسعيهم المتواصل للحفاظ على بيئتهم من التلوث. كما تحذر المؤسسات الطبية من انتشار جسيمات دقيقة في الهواء ودخولها إلى الرئتين، وبالتالي تسببها بالسكتات القلبية والربو. ذلك عدا عن الأزمات التي قد تنشأ بين الناس وبعضهم بسبب التأذي من آثار حرق الحطب. وليس فقط في السويد، بل تظهر قلة الخبرة أيضا في ألمانيا، إذ تتلقى جمعية تنظيف المداخن طلبات كثيرة لربط المدافئ القديمة بالحديثة. كما يتساءل المستهلكون الألمان عن إمكانية حرق روث الخيول أو غيره من مصادر الوقود غير المعتادة، حيث تعود الذاكرة بالألمان في ظل الإجراءات التي قطعت من خلالها روسيا إمدادات الغاز إلى الأزمات الكبيرة التي عايشوها إبان الحرب العالمية الثانية، حين تسبب نقص الوقود بأن يقدم الناس مثل اليوم على حرق الحطب، وتسبب الاندفاع الكبير والحاجة الملحة لهذه السلعة بقطع جميع الأشجار في حديقة الترغاترين المشهورة في برلين، حيث استخدم الألمان أخشابها في التدفئة. وبينما يؤكد مسؤولون أن الأمور لن تصل إلى هذه الدرجة، لكن الشعوب في ظل عدم ثقتها بتصريحات المسؤولين تؤرقها هذه المسألة كثيرا، فهم يخشون حقا أن تعود بهم الأزمة الحالية إلى أساليب العصور الوسطى. إنها أزمة كبرى إذن أشعلها الدب الروسي المشاكس، فأذعر بها الأوروبيين جميعا، الذين ربما لم يخطر ببال أحدهم في أي يوم أن يضطر لجمع الحطب كي يتدفأ هو وأطفاله، أو ربما لم يخطر بباله أن يحرص على حراسة حطبه كما يحرس ثروته، أو حتى أن يختار ذات يوم هل يأكل من هذه الشجرة أم يستخدم حطبها ليقيه برد الشتاء القارس. إنه شتاء 2023 المحمل بمفاجآت كبيرة لا تخطر على بال، شتاء جديد يرتدي ثوب العصور الوسطى.